مرحبا معلم. شوف لنا هالمعاملة قديش بتكلف. هي معاملة ناقصة طابع كوسة بلبن حبيبي. لك ليش ترقص مثل البغل؟ اعتز بنفسك ولك حيوان. What's the situation of the whole street of the Hadil? Mr. Mark, can you tell us about the عالم? Mr. John, I can't hear you. Yes. نعم. مسيرة مليونية تهتف بأبواق يا أوباما أفخادك منا، في مجال ترحم إمنا. في الجهة المقابلة نرى مناصري دونالد ترامب يتكلمون مع قناة الحوالب الدولية ويقولون يا brother وحياة my mother. يفضحون، حسيتهم عم يغنوا غنية راب أمريكي 001 because نحن 963. المهم يا اخي عم يقولوا انه وحياة اختي انا بعمري ما كنت اخذ سندويشة همبرجر ملفوفة ب$50 من عند ماكدونالدز. وسنتر بن بندر عم يوزع حبوب هلوسة عليها اشكال ماسونية. ما ذكرون الا بخارة نسلة، بسارة نخلة. الحي المقابل من المدينة نرى أن الحياة طبيعية، وإنه ال sister عم ترجع على ال home الساعة 3 o'clock وما حدا عم يقول لها وين كنتي. هل لك أن تكمل لنا ما ترى مستر مارك؟ نعم مستر جون. يفضل حسيت حالي جورج بوش واتسلخ ومتصل الزيدي صرمايتين. الآن قناة ال WC جايبين شي 30 كاميرا لحتى يكتروا العالم، وكل مالهم عم يزتوا مجسمات بعرنوس Square USA. يا اخي والله شيء مثل الخيال، حاس حالي بقطر مو بامريكا. وبعض المواطنين كمان قاعدين عم يمجقوا البوط الامريكي وعم تغرغر الدمع بعيونهم. عدد كبير من اللاجئين الامريكيين بدأوا بنفخ البلمان وحطوا غنية Hotel California وعلى يافكي، وهلا شحن عم يبلعطوا بالاطلسي. لا وجود لما يدعى قوات ردع الضفادع البشرية، وعم يقولوا انه عم يستخدموا فرد المي وخالطينه بزيت خروع. في مزر مواجهي حابة توجه لكم كلمة يا our children. أنا أمها اللي كانت تتكشمش بواشنطن DC، بس كنت حابة أخبركم انقطاع كامل للكهرباء عن حي ميدان father of حبل، يعني ميدان ابو هبل، بسبب انه ضربوا خط الغاز الرئيسي بنيويورك سيتي تبع المشتري. يا اخي افضع عرضه خط هالغاز، it's not كان ينقطع. كمان صرح وزير الكهرباء الامريكي سيناد Thursday انه اذا من هون ل6 سنين ما تصلحت الكهرباء بنبعث لكم الطوارئ. انا معكم محمود الهمش، استيد ان يتدهكل، شاونتون DC، الهمش News.